السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي غاديين مع رمضان؟ ان شاء الله الله يكمل علينا بالصحة والسلامة يا ربي، طول العمر. انا بغيت نشارك معكم واحد بسطيله. هما التوابل. عندي واحد الدجاجة ها هي غنقطعها، وعندي البصله، واحد ثلاثة البصلات، 2.5 كيلو شولتهم، هذه التوابل: خرقوم، سكينجبير، هذه معلقه كبيره، سكينجبير معلقه كبيره، البزار معلقه صغيره، واحد الضامه ديال السمن، ما عنديش السمن شاركت معكم ضامه، واحد طريفه القرفه. صافي، هادشي اللي عندي. والزيت مخلطاه بزيت المائده، زيت العود. واحد 150 غرام ديال اللوز هي فسختها وغادي نقليها معاكم. وبغيت نشارك معاكم هاد البريوات ان شاء الله، بغيت نديرهم من الدار وقلت نشاركها معاكم باش ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم. انا معكم في النصيب، انا غنشارك معكم النصيب. انا غندير واحد شوية ديال الزيت، نص كاس صغير ها هو. قلت لكم غنقطعها الساعة قدات ليا الكوكوط بلا ما نقطعها. انا غندير كلشي في مرة. غادي ندير عويط القرفه او سكي، هذا التوابل اللي قدمت معكم، معلقه معلقه. البزار هو اللي دايرة معلقه صغيرة، البزار بوحدو. غنسد عليها الطيب، غندير البصله، هادو ديروهم في الدار زوينين، احسن من الواحد يشريهم. هادشي ديال الدار دائما تيكون بنين. بلاتو غندير هاد الضامه ديال السمن، انا حيت ما عنديش السمن شريت غير هادي. واحد شوية الملحة، نسيت ما قدمتش معاكم واحد المعلقة ديال العسل. كيعجبني انا ندير مع شوية العسل في الاول، واللي ما عندوش العسل غيدير السكر. دير معلقه ديال السنيده، لو كان موجود عندكم العسل ديروه. صافي غادي نسد عليها، غادي ندير لها واحد شوية ديال الماء، شوية واحد جوج كيسان، وغنسد عليها حيت الدجاج دغيا غيطيب. وانا معكم تاني في الورقة راني شريتها واحد نص كيلو الورقة، وانا معكم ان شاء الله في التقديم. هانتوما خواتاتي من بعد ما هذيك البصيله ديك الدجاجة شديتها طابت ودرت ليها حيت من العظيمات، ها هي فرتتها. وداك اللوز قليتو هرمشتو بمعلقه ديال السنيده، درت فيه معلقه ديال السنيده وهرمشتو قليتو حيت منو الجلدة. وهذيك البصيله اللي صفينا ديال الدغميره، ها هي اللي صفيتها، ها هي صفيتها شوية ديال الزيت، ها هو صفيتو في ضروري خاصني نصفيها. ها هي ديك الدغميره اللي حيدناها، هي تبارك الله عقدات. شتيها؟ غندير فيها دابا 4 البيضات. كل واحد وجهدو، كل واحد اللي بغى يدير شوية، اللي بغى يدير 3 البيضات، اللي بغى يدير 2. كتنقص البوطه زوينين هاد. غنخليوها تنشف لينا من سميتو، وغادي نعمر معكم هاد البسطيلات. راه كيجيو زوينين وكديريهم في الكونجلي وتيبقاو، تطيبي غير القياس وكيبقى القياس. هانتوما خواتاتي من بعد ما درت واحد شوية ديال المزهر درتو في اللوز، راه نسيت ما قلتوش ليكم، مع التالفه مع الصيام سمحوا لي. والحشوه ديالنا هي العمارة ديالنا، ها هي واحد البيضه، هي واحد البيضة باش غادي ندير واحد الزبيده باش غادي ندهن، ها هي. وهي العمارة ديالنا خليناها حتى تنشفات ديك البيضة وديك البصيله وديك التغميره. انا غنعمر معاكم. سمحوا لي غنخدمها بيديا، انا عزيز عليا نخدم بيديا. هادو تيخرجوا بزاف. في الاخر غنقول لكم شحال من وحده خرجت ليا. غنزيد شوية ديال، انا كنخلط صافي. غادي نعمر، غادي نجمعها بحال هكا، غندهنها بزبيده، ها هي دهنتها بزبيده. انا درت دابا جوج ورقات، بلاتي غادي نقص منها واحد شوية حيت ما كنبغيهاش انا غليظة. غندير لها واحد الصفر ديال البيض باش غتجمع. غنحيد هذا، هانتوما خل مع الطياب كتقاده بوحدها. انا بغيت هاد الخبيزات. غنعاودو معكم واحدة اخرى. انا غنديرها وحده، جاتني الاخرى غليظة شوية مع الورقة. بعض المرات صحاب الورقة تيديروها غليظة، تنبغيش انا تكون غليظة بزاف. ندير واحد شوية ديال الدغميره، كديرها بحال هكا. غنزيد واحد شوية ديال اللوز من الفوق. ندير لها شوية البيض، واحد شوية الزبيده، ضروري الزبدة كتجي مقرمله. كتورك عليها بحال هكا، كتحيد هادي هانتوما. غنعاود معكم واحدة اخرى. انا غنعمر معكم العمارة الثالثة. غندير هذه هي الاولى، مشى لي واحد العظيم حيدته. غندير الدجاج ديالنا اللي قطعته مربعات صغار، شديته قطعته بالمقص صغيور. غندير واحد شوية ديال اللوز ثاني، وغندير ثاني العمارة حيت انا كندير 3 طبقات. وغادي ندير بيدي هكا، غندهن بزبيده من الجناب، واحد الصفر ديال البيض هكا شوية. غير بشوية غادي نتبع مع البانسات هكا هكا بشوية. هكا. وغنجيب الثانية غادي نفرشها الجهة الحرشه، غنديرها من الفوق هكا. غنديرها بزبيده، ضروري زبيده، واحد الصفر شوية ديال البيض. غادي نتبعها بحال هكا غير بشوية. تبعها بانسه بانسه هكا. وغنحط في اللاطه تنجمع الحشوه. غندير معكم السيجار الثاني، غندير معكم ها هي صافي. انا غادي نعمر معكم هذه الثانية. غندير شوية ديال الدجاج. هادو كيجيو اقتصاديين، كيجيو صغار هكا شوية. هادوك الكبار تتقدميهم الا كانوا الضياف. هادوك شوية غادي تجمعها، ندير لها واحد شوية ديال الزبدة، شوية ماشي بزاف، واحد صفرت البيض باش تشد. غير بشوية نتوما. هانتوما كي كتجي. من بعد غادي نسالي وغادي نكمل معكم هادشي ونوريكم التقديم ان شاء الله يا رب. هانتوما خواتاتي، من بعد ما عمرت معكم هذوك البسطيلات وصايبتهم، راه دهنتهم بزبيده. غندخلهم دابا هادو غنفطروا بهم. واحد لاطه اخرى غنجمعها غنخليها في ال congelé، غادي ندير لها السلوفان وغنخبيها في ال congelé حيت خرجت لي جوج لاطات هذيك الحشوه اللي عطيتكم. وان شاء الله غادي نشعل الفران نديرو على 160 درجه من الفوق ومن التحت، ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. ومن بعد غنوريكم التقديم ان شاء الله يا ربي. والله يحفظكم، ونتمنى تجربوا هادشي اللي درت معاكم، راه بنين وزوين. هانتوما خواتاتي، من بعد ما طيبت غير الطبيسيل هذا، راه وريتكم شحال خرج ليا من وحده جوج لاطات. طيبت هذا الفطور، ها هما شوفوا مقرمشين، جو زوينين، ما شهيتكم بصحتكم وبراحتكم. ونتمنى تجربوا هاد البسطيلات اللي درت، راه زوينين واقتصاديين. وصحتكم وبراحتكم، وان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى تدخلوا عندي وتدعموا.